Oui l'équipe، راني عاودت وليت فيديو جديد من serveur DZ Power كالعادة. L'équipe، عندي بزاف ما حطيت فيديو. كيما على بالكم كان عندي الباك ودوكا رانا ولينا والعودة بقوة. تسمى هذو اليامات حنا نعاود نبدا les scénarios، اللي يحب يصور معنا ولا يجي ل serveur DZ Power. L'équipe، في هذا الفيديو راح ندير لكم كيفاش تأقلموا في ال serveur وكيفاش تخرجوا la carte وكيفاش تخرجوا صوالح تاع البدية. واش راح نقول لكم؟ رابط ال serveur في ال bio. كملوا معنا الفيديو للتالي، مشاهدة الممتعة، enjoy. اول حاجة غير تريسباونا، راح يريسباونيك هنا. دير /env، هاي كاينة هنا كابا، ودير use هكا باش يعطوك الدراهم، وهادو الدراهم باش تروح تشري la carte nationale. تهبط منا الطريق normal، تجي هنا عند هذه الان، تخرج ان تكري moto. انا هاي هبطها لي الشبح هذه باش نصور لكم الفيديو خفيف. شعلوها، ندير السبتة او نروحو. المهم الحاجة الاولى l'équipe، البلدية كالعادة باينة. روح البلدية، بلدية هاي من جهة المول، تبعو الطريق نخرجو فيها قبال. L'équipe، لي حاب يطلع ال mod هذا ولا باش يلعب معنا، انا حاطين لكم رابط ال mod في الاخر والفيديو تاع طريقة تحميل الفيديو اللي فات. و l'équipe، تيك توك تاعي راه في ال bio، سما كامل دخلوا باش نزيد نحط لكم، خاطر فما les vidéos نحط بزاف. مرحبا بكم كامل. المهم l'équipe، ال serveur راه مفتوح 24 ساعة على 24 ساعة، ما يطفاش كاع. زيد راهو يلحق حتى 60 70 player، كيما كي فتحنا الخطرة الأولى لحقنا حتى 120. RP دور مريقل، les meeting، les gangs، les factions، كلش مريقل، هاذوك يخرجوا لكم تصاور. المهم هاي هنا البلدية. تدخل تجي هنا، هاي تخرج هادو، دير ان la carte nationale. صح، كي تشري la carte نروحو دوكا لل parc باش نشرو GPS. هاي منه l'équipe. حقا باني فكرت بالنسبة les scénarios، هذو اليامات نبدا نخدم، زعما اللي حاب يصور ولا يجي معنا ال serveur هذا مرحبا بيه. تجي هنا تكتب عضلة هذه TP store، هاي يخرج لك كلش باش تشري. دوكا حنا في البداية نستحقو GPS وتستحقو ال mobile phone هذه باش تهضروا مع صحابكم، والراديو وال phone book. كي تشري mobile phone لازم phone book. المهم ماكلة فاني لازم باش ما تموتوش. تجي عند هذه هنا، دير عضلة /cool هكا وديرها. وباش تاكل l'équipe، دير env وتعبز على هذيك اللي شريتها، الماء ولا الاخر، ودير use. باش تعطي لصاحبك يكون قدامك لازم دير فيها ودير هكا هذه amount الاولى ودير شحال حتى تعطيلو زعما وحده، بعد دير give، تخرج لك ال CP تاعو طير l'équipe. وهنا باش تبدلو skin تاعكم، دير هاي skin وتري وتبدل. انا ما راحش نبدل skin، خلي skin هذا تاعي l'équipe. دوكا اول حاجه نبداو نوريو الخدمات اللي حنوريكم، غير شويه، زوج خدمات ولا ثلاثه نوريكم يجيبوا permis، والصوالح الاخرين عارفوهم وحدكم نتوما داخل ال RP. دير /locate، نروحو هاي meat package تاع اللحم. L'équipe، قبل ما نروحو تاع اللحم نوريكم هذه ال job لين. هاي تاع اللحم كيما درتها خرجت لي نقطة حمراء في الخريطة. قالوا الاخرى الفيسبا تاعنا تي ماكس، جو عند هذه، تجي هنا ودير الان هكاك تخدم. بعد تجي هنا تكتب /mine، هاكا بديت تخدم. L'équipe، بالنسبة للأسعار تاع الخدمات. من ذاك نزيدو لهم، كاين اللي يكونوا ناقصين بزاف نزيدو نريقلوهم. سما هذه بالك من بعد نزيدو لها شوية، هاي تخلص 6K، هذه مليحة، هاي تخلصكم 6K. سما هذه مليحة اللي حاب يخدم خدمة قريبة ومضمونة، هاي هذه فعلا مليحة. تكتب mine وقت تخدم. 6K 7K كل خطرة شحال تخلص، يعني خدمة في كما نقولوا مليحة، فكبداية مليحة. تخدم شوية تنافيكي دراهم، تشري طوموبيل، بعد تزيد شوية تشري دار، وراك تدور في ال RP تاعك. ثم ال RP l'équipe ماشي غير fight وسلاح وكذا، كاين RP بزاف بال crack بال bot، كاين RP dialogue تا كيفاش تلعب. المهم l'équipe خدمة تاع اللحم هاي، ديرو /job باش نخرجو من ال job القديمة، نجو عند هذا نديرو l'équipe. هذه خدمة مليحة بزاف، كاينة هذه وكاينة واحدة أخرى دوك نزيد نحكي. تجي لهنا دير ان وراك تخدم. مطولش بزاف هي ويعطي لك هاك عطاني، تروح تحط، تجي تحطها هنا تعطيك 10. هاي هذه job مليحة. سما l'équipe باش ديرو في حسابكم دراهم، انا ماشي دايرينهم ساهلين وماشي واعرين، سما ملاح تقدر تكون تخدم تشري، ما تخدمش سما ما تقدرش تعيش. هذه تزيد تعطي وحدة، تزيد تروح تحط، هاي تخلص من 10K وقيل 13. المهم وكان نزيد نوريكم حاجة واحدة أخرى l'équipe. نجو هنا، هذه هنا باش تجيب permis، تجي عند هذه، تجي هنا تكتب /take test. ما عليك فعله سوى أخذ السيارة الموجودة في الخارج والذهاب إلى النقط الحمراء الموجودة في الخريطة، وعند إتمامها يمكنك أخذ رخصة السيارة. دوكا سما تجي تركب في الطوموبيل، نديرو السبتة شوية، connexion عندي ضعيفة، هاي جات. المهم l'équipe نتوما سيو قاع ما تصدموش، انا عندي شوية connexion ثقيلة، لا علي نفسي. تبع نقاطي الاحمر. هكا خلاص راني ديت permis. هاي والله كاينه BMX، نروح بال BM. L'équipe job تاع ال TV تعطيها منا، تبع هذه الطريق هكا طلعت قبالة تخرج فيها. L'équipe بالنسبة للديار، الديار راح يكونوا كاينين اليوم ان شاء الله، يحضر الرئيس وكاع يسمح يدير لهم الديار، اللي خصو دار ولا يبينها، اخدم لهم دراهمك وروح تشري. ثم serveur RP ويدور مريكل الداخل يجي يلعب معنا مرحبا به، واللي عنده kit man من الافضل يدير kit man باش ما يصراش الضجيج، واحترموا لنا القوانين والقوانين تاع الميك. هاي job TV. تجي هنا دير نفس العضلة job wait job، وادخل في ال job. هاي تجي هنا دير Y. هاي يعطيك تلفزيون دقيقة تشوف، هاي تحطه هنا، هاي تخلص هذه مليحة، هذه قريبة تعطيك وقيلة تعطيك حتى هاكا. المهم هاكا تجي هنا وقت تخدم، هذه سما job مليحة. دوكا نزيدو نريقلو لكم الأسعار تاعها. L'équipe مازال كاين بزاف صوالح في ال serveur les jobs كذا، نتوما حوسو عليهم برك. دير slash هذه عضلة /job وحوس، هاي فيها بزاف les jobs، كاين miner recycle هذه تاع les gangs. كاين هذه meat package، كاين هذه تاع اللحم كنا فيها truck dealer، كاين بزاف راهم، نتوما زيدو حوسوا عليهم. المهم l'équipe واش نقول لكم، انا نكون وصلنا لنهاية الفيديو. مرحبا بكم كامل معنا في ال serveur. ديك ما تنساوش j'aime و commentaire باش تزيدو تحفزونا باش نزيدو لكم. اللي جديد معنا في القناة يدير abonner، واللي حاب يشوف زعما les vidéos هكا قصار وكذا راني نحط في التيك توك، رابط التيك توك تاعي راه لتحت في ال bio. دوكا نزيد نكتب لكم هنا الديسكورد تاني في ال bio، ال IP تاع ال serveur في ال bio. واش راح نقول لكم، مرحبا بكم كامل، رابط ال serveur في ال bio، وتهلا.